والله يهديكم، واش باقي عندكم مشكل؟ واش غادي يكونوا الدروس ديال الدورة الثانية بوحدهم ولا الدروس ديال الدورة الاولى كذلك؟ الله يهديكم، هادشي راه تطرقنا ليه. قلت لكم انه بالنسبة للامتحان الاقليمي الموحد، فاش نقول الامتحان الاقليمي الموحد كنهضر على الامتحان ديال المستوى السادس ابتدائي، غادي يكونوا فيه الدروس ديال الدورة الاولى وكذلك الدروس ديال الدورة الثانيه. وعليها كل مرة كنبقى نقول لكم راه ما بقى والو، بداو تراجعوا. Donc كنتمنى انني وضحت، حيت vraiment راه البارح قلت لكم اش كاين وباقي كتسولوني، بحال تتقول يا ربي يكونوا عندنا ديال الدورة الثانيه. Donc voilà، هادشي اللي كاين. بالنسبة اللي تيسولوني، فاش تنقول الامتحان الاقليمي راه كنقصد المستوى السادس ابتدائي، فاش كنقول الامتحان الجهوي كنقصد المستوى الثالثة اعدادي، وفاش كنهضروا على الامتحان الوطني كنقصدوا الامتحان ديال البكالوريا، بمعنى الامتحان ديال ثانية بكالوريا. Donc هذا ما كان، كنتمنى انني وضحت. و ما تبقاو هكذا جالسين وكتسولوا هذا، بداو تراجعوا، ابداو، انطلقوا انطلقوا انطلقوا.